مهذب وجميل وبيدينا فرصة نشرح الأول هو هيقول إيه. الحقيقة هو كان في أحد أمراء المؤمنين وهو أبو جعفر المنصور، وكان يعني بيتحدى كل الشعراء إنهم يجيبوا قصيدة لا يعلمها، ولكن كان ورا الموضوع ده حيلة. الحيلة دي إن أبو جعفر المنصور كان بيحفظ وسريع الحفظ جدا، لدرجة إن أي شاعر يجي يقول له القصيدة كان يحفظها من مرة واحدة، وكان عنده جارية بتحفظها من مرتين، وكان عنده عبد بيحفظها من 3 مرات. هذا الرجل كان بيجيب أي شاعر ويقول الشاعر القصيدة، فطبعا أول ما أبو جعفر المنصور بيحفظها بيسمعها من أول مرة، بيحفظها من 3 مرات. نعم، والطفل بيحفظها من مرتين. فكان أبو جعفر المنصور يحفظها وبعدين يقول له إذا كنت أنا حفظتها ويروح قايلها له، فالرجل ما يصدقش ده لسه قايلها ومحدش قالها قبليه، فتكون الجارية سمعتها، فالجارية تروح قايلها هي كمان، وبعدين يقول له أنا يعني أنا مفاجئ، يعني زي انتوا القصيدة دي اتقالت قبل كده. فبعدين يقول له لا، وكمان عندنا عبد حافظها، يروح جاي العبد طبعا سمعها من أبي جعفر المنصور وسمعها كمان من الجارية، فيكون حفظها من مرتين، فيروح قايلها، فالرجل تضيع عليه الجائزة، لأن أبو جعفر المنصور كان بيعمل جائزة لأي واحد يجيب قصيدة لم تقل من قبل، وكانت الجائزة عبارة عن وزن القصيدة من الكتب أو من الورق، يحط قدامها ذهب، والشاعر ده ياخد الذهب. وطبعا ما فيش أي شاعر فلح إنه ياخد هذه الجائزة لهذه الحيلة اللي كان بيعملها أبو جعفر المنصور. لكن واحد بس من الشعراء تغلب عليه وهو الأصمعي. قال له قصيدة يعني هي مشهورة، ولكن يعني هنسمعها دلوقتي من مسلم، وركزوا معانا علشان تعرفوا الأصمعي قال إيه، وهي اسمها صوت صفير البلبلي. هنسمعها بقى من مسلم ونحاول نركز الأصمعي قال إيه. وبحيلة عظيمة جدا أبو جعفر المنصور ما قدرش يحفظها. ليه ما قدرش يحفظها؟ ولا الجارية قدرت تحفظها ولا العبد يقدر يحفظها؟ هنعرف دلوقتي لما يقول لنا مسلم. اتفضل يا مسلم بقى وعلي صوتك عشان المشاهدين هيعرفوا يعرفوا معناه. صوت صفير البلبل هيج قلبي السمل، الماء والزهر مع زهر لحظ المقل، وأنت يا سيد لي وسيدي ونوللي، فكم تيمني غزيل عقيقي قد طفته من وجنة من لسن ورد الخاجل، فقال لا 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 وقد غدا مهرولي، والخود مالت تاربي من فعل هذا الرجل، فولولت وولولت ولي يا ويللي، فقلت لا تولولي وبين اللؤلؤ لي، قالت له حين كذا انهض وجد بالنقل، وفتية سقونني قهوة كالعسل لي شممتها بأنفي، أزكى من القرنفل في وصف بستان الحلي، بالزهر والسرور لي، والعود دندنني، والطبل طبطبلي طبطبلي، والرقص قبائلي، والسقف سقلي، ولو تراني شوى وشاهش على ورقس فرجلي، ولو تراني راكبا على حمار أهذلي، يمشي على سلاسة كمشية العرنجل، في السوق في القنقلل، والكل كعكع من خلفي ومن حويللي، لكن مشيت هاربا والناس تركب جملي، لكن مشيت هاربا من خشية العقنقل، إلى لقاء ملك معظم مبجل، يأمر لي بخلعة حمراء كالدمدمل، أجر فيها ماشيا مبغضدا للزيل، أنا الأديب الألمعي من حي أرض الموصل، نظمت قطعا زخرفت يعجز عنها الأدبل، أقول في مطلعها صوت صفير البلبل، تفشحط الفشحاط في حشف الحفا، برباط كهل فست كل البعبل، والهيهلوب تهجعت كهبر قع العنقلوت الظنفل، أزج زلود أزغفي زفازف هزف يوز الناجيات الصرافلة. وطبعا انتوا عاوزين تعرفوا
ايه معنى الكلام دون؟ لو عاوزين تعرفوا ايه معنى الكلام دون، تابعوني على قناة الرحمة في برنامج ثابت على قناة الرحمة اسمه عظماء صغار. اسمه عظماء صغار ان شاء الله سبحانه وتعالى. لا فض فيك كمسلم، وطبعا الكلام مش محتاج شرح، يعني الكلام سهل جدا. احنا يعني ان شاء الله بقية تهنئة مقلدة بالورد والريحان إلى شيخنا المحسن محمد حسان والشيخ أمين كمان. الله يكرمك. والسلام عليكم ورحمة الله. ربنا يبارك لك يا مسلم، جزاك الله خيرا وجزا اباك اللي حفظك واكرمك بهذه التربيه الجميله. الحقيقه يعني هو الكلام طبعا الاصمعي يحاول يجيب كلام صعب جدا ما حدش يعرف يحفظه، وطبعا طلعت القصيده دي، والرجل ابو جعفر المنصور كان عامل جايزه للي يجيب قصيده لا يستطيع غيره انه يقولها وما اتحفظتش قبل كده بوزنها ذهب، وحط ابو الاصمعي نقشها على عمود رخام. فلما فشلوا ان هم يحفظوها ابو جعفر قال له طب فين القصيده بتاعتك عشان وزنها لك ذهب؟ قال له نقشتها على عمود رخام قد ورثته من ابي، يعني 10 ما قدروش يشيلوه، ووزن الرخام ده ذهب، وخد كل الذهب اللي في الخزنه. نسأل الله سبحانه وتعالى يبارك فينا وفيكم. والحقيقة احنا بإذن الله تعالى عندنا برامج جميلة على قناة الرحمة بإذن الله عز وجل للأطفال. عندنا برنامج عظماء صغار يوم الأحد بإذن الله عز وجل، عندنا برنامج مواهب صغيرة أو نجوم بإذن الله عز وجل للمستقبل، وعندنا كمان بإذن الله تعالى هيكون في شرح الفقه السنة للأطفال، وعندنا برامج اسمها آداب الإسلام للأطفال. إن شاء الله سبحانه وتعالى تابعونا. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وجزاكم الله خيرا يا خالد، أنت مسلم وعبد الله وأنس وعبد الرحمن، ودول كانوا معانا طبعا وهيكونوا معانا بإذن الله عز وجل كأبطال في عظماء صغار. إلى لقاء قادم بإذن الله عز وجل. تهانينا لقناة الرحمة ولمشاهدي قناة الرحمة وللمسلمين في كل مكان. أسعد الله سبحانه وتعالى أوقاتكم وأسعد الله سبحانه وتعالى قلوبكم، وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شرها هتكون دعوتنا وهنعليها